السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نديرو ديرنيير ايبيزود بالنسبه لا كوريكسيون ماستر سي سي اكادير 2019 2020. بقاو لنا لي كيسيون من 36 حتى 46 ونبداو على بركه الله. ولا ما كنتيش معنا ابوني في لاشين هبط لتحت وتابونا حيت باقيين بزاف ديال لي فيديو ان شاء الله اللي غادي ينفعوك. نبداو على بركه الله. La question 36. Une clé de répartition possible pour imputer les frais de transport de matières premières dans une entreprise. كاملين هادو صحاح. قال لك في لا كيسيون اشنو هما لي زونيتي ولا لي كلي دو ريبارتيسيون ولا لي زونيتي دوفر اللي نقدروا نستعملوهم باش نديروا لا ريبارتيسيون ديال لي فري دو ترونسبور دي ماتيير بروميير في واحد لانتربريز. هنا لي quatre choix sont possibles, soit le poids des produits transportés, soit les lots des produits, soit le nombre des commandes, soit le nombre des chauffeurs livreurs. يعني كاملين هاد لي شوا هادو بوسيبل ان يقدروا نستعملوهم كوم اونيتي دو ولا كوم كلي دو ريبارتيسيون باش نريبارتيو لي فري دو ترونسبور ديال لي ماتيير بروميير. بالنسبه لا كيسيون 37 les centres d'analyse regroupant. بالنسبة لي centres d'analyse هنا كنهضروا على لو طابلو دو ريبارتيسيون بين لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. يعني هو ديجا من السميه ديال هذاك لو طابلو باين ريبارتيسيون ديال لي شارج انديريكت، يعني ما نقدرش نلقى فيه لي شارج ديريكت. لي شارج ديريكت كيدخلوا ديريكت في لي كو داشا، الكو دو برودكسيون، الكو ديال دو روفيان. اما لي شارج اللي هما انديريكت هما اللي خصنا ندير لهم واحد لو تريتمون اللي هو كندوزوهم من داك الطابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت، يعني كيكون فيه غير اونيكمون دي شارج انديريكت، وداخل دوك لي شارج انديريكت كيكون فيهم دي شارج فاريابل وكيكون فيه كذلك دي شارج فيكس. يعني الجواب هنا يكون هو ا و بي. بالنسبه لا كيسيون 38 quelles sont les méthodes d'évaluation des sorties de stock autorisées en comptabilité générale. Normalement les méthodes de stock كاينين بزاف ديال لي ميثود دو ستوك، وكاينين 4 هما اللي معروفين بزاف. 4 ديال لي ميثود. كاين لو كموب، كاين اللي هو الكو موين اونيتير بونديري، كاين لو فيفو اللي هو فيرست ان فيرست اوت يعني بروميير انتري بروميير سورتي، وكاين ليفو اللي هو لاست ان فيرست اوت اللي هو ديرنيير انتري بروميير سورتي، وكاين نيفو اللي هو نيكست ان فيرست اوت يعني لا كوموند لو بري ديال لا كوموند سويفونت هي اللي كتكون لو بري ديال عرفت سميتها بالفرنسي نورمالمون نيكست ان فيرست اوت، يعني لو بري ديال لا كوموند سويفونت هي اللي تكون لو بري ديال داك لو بري اللي يكون في لا سورتي دو ستوك. ولكن او نيفو دو لا كونطابيليتي جينيرال في لا نورماليزاسيون كونطابل ديال المغرب كاين جوج ديال لي ميثود اللي هما اوتوريزي في لا كونطابيليتي جينيرال. كاين لو كنوب وكاين لو فيفو، بجوجهم فقط هما اللي نقدروا نستعملوهم في لا كونطابيليتي جينيرال. اما في لا كونطابيليتي اناليتيك كاين بزاف ديال لي ميثود. بالنسبه لا كيسيون 39 لا ريبارتيسيون بريمير كوريسبوندون. بالنسبه عندنا في داك الطابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت جوج ديال لي ريبارتيسيون. كاين لو ريبارتيسيون بريمير وكاين لا ريبارتيسيون سيكوندير. بالنسبه لا ريبارتيسيون بريمير هو فاش كيكونوا عندي لي شارج في لي كونت ديالها لي شارج انديريكت، وكنحاول نريبارتي هاد لي شارج على لي سونتر اوكسيليير و لي سونتر برينسيبال. هذه هي لو ريبارتيسيون بريمير، يعني لا ريبارتيسيون دي شارج انديريكت دو كونت دو ريزولتا يعني لو سي بي سي dans les centres d'analyse secondaires ou la auxiliaire et les centres principaux. هذه هي la répartition primaire. كون قال لنا هنا la répartition اللي هي secondaire هي la répartition دي شارج اللي كاينين في لي سونتر auxiliaire على لي سونتر principaux اللي هو نورمالمون في هاد لي شوا نورمالمون هو la répartition دي شارج هو كون عطاونا سيكوندير لا ريبارتيسيون دي شارج دي سونتر اوكسيليير دون لي سونتر برينسيبو. هذا بالنسبه لا ريبارتيسيون سيكوندير. بالنسبه لا ريبارتيسيون بريمير هي سي. بالنسبه لا كيسيون 40 لا كونطابيليتي تراديسيونيل بار سونتر داناليز بوز بروبليم اون ريزون. اشنو هما المشاكل اللي كاينين في لا كونطابيليتي تراديسيونيل بار سونتر
داناليز شنو هما المشاكل اللي فيها. يعني هنا فاش كنديروا لا كونطابيليتي على حساب كل سونتر داناليز شنو هو المشكل، يكون داك لونيتي دوفر ديجا نبين لي فيبليس. يعني حنا نورمالمون فاش كنقراو في لي سكاتر كنقراو لا بلوبار كيقرا واحد لا ميثود اللي هي لا ميثود ديكو كومبلي كيكون في هذاك لو طابلو مع كتحسب ديكو، ولكن نورمالمون هاد لا ميثود راه ماشي فيابل. نورمالمون فاش كدير عاوتاني دي زيتود سوبيريور من بعد كنلقى ان هاد لا ميثود عندها بزاف ديال العيوب اللي ما تقدرش تبازي عليها، وكاين دي ميثود التيرناتيف ولا جداد اللي تقدر تستعملهم في بلاصه لا ميثود ديال ليكو كومبلي. من بين المشاكل ولا لي فيبليس ولا لي بروبليم اللي كاينين في هاد لا كونطابيليتي بار لو سونتر داناليز، كاين في هاد لا كيسيون 3 في هاد لي شوا 3 بروبليم. البروبليم الاول متعلق بلونيتي دوفر. لونيتي دوفر ما عندهاش واحد لاديكواسيون، يعني ما عندهاش لونيتي دوفر اللي كنستعملوها كتخلي لك ديما واحد ليكار، يعني واحد الحاجه ما كيكونش عندك داك لو كو كيكون فريمون هو لو كو ريال، ما كيكونش هو فريمون داك لو كو ريال اللي كاين. يعني هذا اول حاجه لي لونيتي دوفر. لا كروسونس دي شارج فيكس. بالنسبه لي شارج فيكس اشنو كنعنيو دو لا كروسونس دي شارج فيكس في هاد الجمله هادي. نورمالمون في هاد لا ميثود كما قلت لكم في لو طابلو ديال لو ريبارتيسيون كيكون عندي جوج ديال لي شارج، كيكونوا عندي دي شارج فاريابل كيكونوا دي شارج فيكس. لي شارج فاريابل كنقدر نتحكم فيهم، يعني كنعرف نتحكم فيهم، ولكن لي شارج فيكس كيكون صعيب انني ندير لهم واحد لا ريبارتيسيون اللي هي كوريكت بارابور لي شارج فاريابل. لو ديفلوبمون دو لا برودكسيون par لو بيتي سيري، يعني على حسب داك لو ديفلوبمون على لي برودوي واش عندي دي برودوي مثلا الا كان مثلا واحد لو برودوي اللي هو صغير، يعني في لا فالور ديالو ماشي في لا طاي ديالو، في لا فالور ديالو هنا كيخلق لي كذلك المشاكل في هاد النوع ديال لا كونطابيليتي. و فريمون لا كونطابيليتي ولا لا ميثود ديال لي سونتر ديال لو كو كومبلي هو واحد لا ميثود اللي فيها بزاف ديال لي فيبليس ابار هاد الشيء اللي كاين في هاد لا كيسيون. يعني باش تفهم مزيان لا كونطابيليتي اناليتيك خاصك تقرا تقريبا لي ميثود كاملين، تقرا الكو سيبلي، تقرا ميثود ا بي سي، تقرا كاين بزاف ديال لي ميثود ديال في لا كونطابيليتي اناليتيك. يعني تقدروا تلقاو واحد الكتاب ديال لا كونطابيليتي اناليتيك نورمالمون ديال القباش، عنده واحد الكتاب سميتو كونطابيليتي اناليتيك كونطابيليتي دو جيستيون. هاد الكتاب مزيان اللي يعاونكم في البريباراسيون ديالكم. ابري ارتاحوا شي شويه ونكملوا لا كيسيون 41 ان شاء الله. دابا نكملوا لا كوريكسيون. بالنسبه لا كيسيون 41 l'indice de sécurité dans société est de 0,30. يعني قالوا لنا ان في لانديس دو سيكوريتي ديال واحد لا سوسيتي هو 0.30. شنو كاين هادشي؟ شنو كاين ديجا اصلا لانديس دو سيكوريتي اون بورسونتاج؟ مثلا قلت لك ان لانديس دو سيكوريتي ديال هاد لا سوسيتي هو 1% ولا هي 15%. شنو كنقصد بهاد 15%؟ يعني ان لا سوسيتي يقدر يكون عندها واحد لاباس في لو شيفر دافير ديالها بداك لو بورسونتاج اللي عندك في لانديس دو سيكوريتي سون افوار ان ديفيسيت. يعني لو ماكسيموم الا نقص لو شيفر دافير بنفس داك لو بورسونتاج يلا غادي تكون عندها واحد لو ريزولطا اللي هي نول، يلا غادي تكون عندها صفر. يعني الجواب ديال هاد لا كيسيون هو ان لو شيفر دافير يقدر ينقص بواحد لو طو ديال 30% sans que le résultat devienne déficitaire. يعني نتوما لا تعقلوا عليه هو ان في لانديس دو سيكوريتي كيحسب ليا شحال لو بورسونتاج اللي يقدر ينقص به لو شيفر دافير sans que la société تكون عندها واحد لا ديفيسيت. هذا هو المعنى ديال لانديس دو سيكوريتي. ولو كلما كان لانديس دو سيكوريتي ديال واحد لا سوسيتي كبير كلما كان مزيان. كلما كان لانديس دو سيكوريتي ديالها يكون عنده واحد لو شيفر اللي هو صغير كلما كان واحد لانديس اللي ماشي مزيان. حيت مثلا كون قلت لك لا سوسيتي لانديس دو سيكوريتي مثلا في عند كوفيد يقول ان واحد لا سوسيتي لانديس دو سيكوريتي ديالها هو 5%. يعني البروبار ديال لي سوسيتي فهاد
la phase la période اللي كاين فيها كوفيد بلوبار ديال لي سوسيتي كان عندهم واحد لو بيس دو شيفر دافير يعني ديك 5% دغيا تكون عندها واحد لو بيس ديال 5% وغتطيح في ديفيسيت مزيان. كنتمنى فهمتوا هاد لو بوين. ندوزو لا كيسيون 42. Le seuil de rentabilité peut être estimé. يعني كاين ثلاثه العلاقات ديال لو كو ولا لو سوي دو رونتابيليتي. ثلاثه العلاقات كل وحده نقدروا نحسبوا بها سواء بار دات سواء بار شيفر دافير سواء بار كونتيتي. يعني نقدروا نقولوا لو سوي دو رونتابيليتي هو لا دات ديالو، نقدروا نقولوا لو شيفر دافير ولا اون كونتيتي. يعني ملي كنهضروا بار دات كنقولوا ان لو سوي دو رونتابيليتي هو واحد العدد ديال لي جور، هو لو سوي دو رونتابيليتي. هذاك العدد ديال لي جور كيريبريزونتي لو نومبر دو جور اللي نقدروا نديرو فيه واحد النيفو دو شيفر دافير، ولا نقدروا نقولوا سو رونتابيليتي باغ شيفر دافير ولا باغ كونتيتي. كاين ثلاثه ديال لي ريلاسيون تقلبوا عليهم و بريباريوهم مزيان. بالنسبه لا كيسيون 43 لو ريكور على لا سوتريتونس ابور ايفي. يعني واحد لا سوسيتي مثلا دارت لا سوتريتونس ديال واحد لو سيرفيس، باغ اكزومبل واحد ماغازا كبيره ولا سوبر مارشي لي كرون سورفاس دارت لا سوتريتونس ديال واحد لاكتيفيتي من لي زاكتيفيتي ديالها. اشنو هو يكون الامباكت ديال هادشي في لا كونطابيليتي؟ تكون عندنا واحد لاوغمونطاسيون ديال لي كو فاريابل مع واحد ديمينيسيون ديال لو كو فيكس، حيت قبل ما دير لا سوتريتونس كاين واحد لو بيرسونيل، وهداك لو بيرسونيل نورمالمون داك لو بيرسونيل كان داخل في لي كو فيكس. يعني واحد مثلا خدام في داك السوبر مارشي ولا غران سورفاس كاين كيتخلص ما باغ اكزومبل 8000 درهم، كيف ما كانت لاكتيفيتي ديال داك لو موا هو يتخلصنا في الصالير. كيف ما كانت لاكتيفيتي خدموه مزيان ولا ما خدموش مزيان داروا مزيان شيفر دافير كيبقى له الصالير ديالو فيكس. ابار هادشي بواحد النظره اللي هي اون جينيرال بلوبار ديال لي سوسيتي. اما كاين الناس اللي كيفهموا با اوبجيكتيف وكيكونوا دي بريم، انا ما كنهضرش عليها اون جينيرال. يعني كيكون عندي واحد لو سالير اللي هو فيكس بارابور لو سالير ديالو مونسيال ماشي بارابور لاكتيفيتي. ولكن ملي كنمجيو لا سوتريتونس يعني لا سوتريتونس هذاك اللي نسوتريتيو ليه لو طرافاي غادي نخدمو معاه با اوبجيكتيف. يعني مثلا احتاجينا واحد لا كونتيتي ولا واحد لو نومبر ديال لي زور دو طرافاي كيفاكتوريهم علينا وكنخلصوهم. هنا كيكون واحد لوغمونطاسيون، يعني هاد لا سوتريتونس كتكون داخله في شارج اللي هما فاريابل. يعني كتكون عندي واحد لوغمونطاسيون ديال لي شارج فاريابل مع واحد لا ديمينيسيون ديال لي كو فيكس. بالنسبه لا كيسيون 44 هاد لا كيسيون سهل. لي زيموبيليزاسيون ايفاليو او بيلون. يعني لو برينسيپ كونطابل اللي هو لو كو هيستوريك. بالنسبه لو برينسيپ كونطابل كيقول ان اي حاجه دخلت لا سوسيتي كتبقى بلو كو دوريجين ديالها ولا لو كو هيستوريك ديالها. حتى لي زيموبيليزاسيون مثلا باغ اكزومبل انا شريت واحد تيران. يعني كتعرفوا ان مثلا التيران كيطلعوا ديما لا فالور ديالهم. تقدر تشري واحد الارض اليوم بواحد لو مونطو ودوز عامين كيكون المونطو ديالها اكثر، ولكن او نيفو ديال لا كونطابيليتي كتبقى بلا فالور اوريجين. يعني لي زيموبيليزاسيون كيكونوا في البيلون ديال لا سوسيتي بلا فالور اوريجين ديالهم. بالنسبه لهاد لا كيسيون نورمالمون في البيلون، يعني ملي كنهضروا على البيلون هنا كنهضروا على لو بروت، حيت في البيلون في لاكتيف كيكون عندي 3 كولون. كيكون لو بروت، كيكون امورتيسمون بروفيزيون، وكيكون عندي لو نيت. بالنسبه لو بروت كيبقى ديما بلا فالور دوريجين. لو كولون الثاني كنحطو فيه بروفيزيون و امورتيسمون. البروت موان بروفيزيون امورتيسمون كيعطيك لي فالور اللي هما نيت بالنسبه للبيلون. بالنسبه لابارتي ديال لاكتيف. بالنسبه اخر كيسيون اللي هو 45 لو كو بري ايتابلي. اشنو كيعني لو كو بري ايتابلي؟ هذا اللي تبع معنا الكور ديال الكونترول جيستيون كيسيون. تقدر كاع تحبس الفيديو صافي راه ساهله. هو واحد الكو اللي هو بريفيزيونيل، وكذلك كيتسمى واحد الكو اللي هو ستاندار كو كونستاتي راه باين لانفيرس ديالو. وبالنسبه est toujours déterminé dans le cadre d'un budget d'exploitation ماشي بالضرورة تكون واحد لا budget d'exploitation.
ماشي ضروري. يعني هنا الجواب غيكون عندك هو ا مع دي. كنتمنى انا حاولت نعطيكم الماكسيموم في هاد لا كوريكسيون ديال هذا الماستر. يعني اكيد ما يكون عطيتكم كل شيء وما 100% وما نقدرش اصلا، يعني من 100% مانيش نقدر نعطيك كل شيء. يعني اي حاجه طاح لك في بالك، كيسيون طاح لك في بالك انا ما نقدر نجاوب عليه، ولكن كنتمنى انني حاولت نعطيكم لو ماكسيموم وعطيتكم لي بوين اللي خاصكم تبريباريوهم. يعني حاول تخدم هاد لا كوريكسيون بواحد لا ميثود اللي هي افيكاس. فهمني فين هما الحوايج اللي خاصني نخدم فيهم مزيان. يعني مثلا في هاد ليكزامان ديال اكادير، الا لاحظتوا في لا كونطابيليتي اناليتيك عندك واحد الحل هو تخدمها مزيان. لا كونطابيليتي اناليتيك تخدمها مزيان حيت فيها بزاف ديال لي كيسيون. دابا الا كان تقريبا لي كيسيون تقريبا واحد 40% حتى 50% 40% ديال لي كيسيون كانوا في لا كونطابيليتي اناليتيك. يعني كون كندوز واحد اللي عنده مع لا كونطابيليتي هاد ليكزامان مع لا كونطابيليتي اناليتيك كيميتريزيها مزيان، واخا ما يكونش كيميتريزي الاخرين على الاقل يقدر يجيب لو موين. يعني عطيتكم البلايص اللي خاصكم تبريباري فيهم، فورسي راسك مزيان. دابا نورمالمون كلشي كيتروبورطا، باقي ما كايناش شي دات اكزاكت لا يكون فيها لي زيكزامان، ولكن حاول ما تطلاشاش وبقى بواحد الريتم اللي واخا يكون واحد الريتم اللي هو تقرا واخا غير ساعتين في النهار، ولكن حافظ عليه غادي ينفعك مزيان ابري. وبقى غادي ما تسناش فهمتي نقول لكم لا دات اكزاكت، حيت اي لحظه مع هادشي راه كاين دي ديسيزيون كيخرجوا اي لحظه يقول لكم واحد كان جور ولا راه كاين ليكزامان. يعني حاول تبقى جور، حاول تبريباري، حاول انفيستي في راسك. يعني الوقت ديالك حتى هي راه كتسوى عندها قيمه، يعني حاول تانفيستيها وما تضيعش الوقت ديالكم. كنتمنى لكم التوفيق وكنتمنى لكم الحظ ان شاء الله. بون كوراج، الله يعاونكم.